فهو فعلا موضوع اللي انت لازم عشان تربي حيوان ده لازم تبقى انت فايق له يعني انا مثلا لسه كنت بقول لغاني مراتي، بقول لها عايزين نقضي يومين يعني في اسماعيليه، كان عندي مهرجان ونقضي يومين 3 بعدها ولا حاجه. قالت لي ازاي والافواه اللي عايزين ناكلها دي مش اكل بس والله. لا ده انه كمان غير الكلاب كمان يا باشا، ده المزرعه كملت عندهم برضه برضه. في قطط وفي بتاع، اجيب لك قطط نسناس جوه. اجيب لك نسناس والله العظيم قالت لي ده اللي ناقص. والله. لا ايه المشكله؟ انا كنت بفكر في لطيف معزه جدا. انا كنت بفكر لا معزه يا راجل، معزه صغننه والله العظيم دي عسل عسل والله العظيم بتبقى جميله جدا. هات قرد مكاك، قرد ممكن مكاك مكاك لطيف مكاك وذكي حسام انت طبيعي. هلو انا دايما اقول يا ابني ان الواحد انت يا ابني بتوحشنا. والله العظيم. انتوا فيعني فهمنا كده انت بتروح فين. لا انا موجود، يعني انا اقول لك على يا جماعه احنا اصحاب قوي وساكنين في مكان واحد في ما بنشوفوش. لا موجود. بص انا لو عندي تصوير طبعا بدي الشغل بتاعي حقه جدا. مفيش تصوير انا ما بعرفش اللي هو ابقى متواجد وخلاص. يعني انت متواجد وخلاص يعني ايه؟ افضل بقى سهران وقاعد في مكان؟ لا لازم احنا مش بتوع سهر. انا فاهم. لا اصل في ناس لا في ناس بتيجي تلومك في ده، فاهم يعني في ناس واولادك، يعني انا اولادي بيلوموني يا بابي انت مقصر في ايه يا حبايبي؟ انا بعمل شغلي، انا اتربيت. هو انت كمان برضو بقى بيتقال لك يا معلم لازم تظهر ولازم بتاع ومش عارف ايه وسوشيالايز يا باشا انا قابلت منتج فني صاحبنا قال لي، لقيته بيتقال له من البيت نفس الكلام اللي هو تقريبا في نفس الشغلانه بتاعتنا. اشرف صقر صاحبنا. اشرف كنا في عزا قريب انا وهو. اشرف صديقي من زمان جدا. فبتكلم بقول له، قال لي ايه ده انت بتتكلم كأن اولادي اللي بيتكلموا. ده بيقولوا لي نفس الكلام اللي هو لازم تظهر ولازم تبقى موجود في يا جماعه ما هو انا اتعودت او انا اتربيت ان انا الشغلي هو اللي بيجيب الشغل. لا ده زمان ده زمان احنا اتربينا. احنا طلعنا مش متربيين. احنا طلعنا مش متربيين اصلا. احنا متربيين تربيه صعبه يا ريس. لا دلوقتي انت اللي بيجيب الشغل ان انت تكون متواجد وسهران كتير مع الناس والناس بتشوفك ومتصاحب على ناس كتير. ما هو للاسف ده مش صح يا تامر. هو يعني بص هو لا يصح الا الصحيح. احنا يعني لما انا بتكلم بالطريقه دي بحس ان انا بتكلم في ويه غلط عن اللي الناس بتفكر فيه دلوقتي. بالظبط. يعني انا اتربيت، يعني اول ما طلعت انا اشتغلت وانا طالب في معهد فنون مسرحيه قسم تمثيل واخراج. اول مسلسل عملته كان اسمه العائله والناس، اخراج استاذ محمد فاضل. محمد فاضل تمام. ده اول مسلسل عمله في حياتي. فتعلمت يعني اقف قدام كاميرا، اتعلمت يعني انت لما تبقى جاي حافظ شغلك وعارف يعني ايه كاميرا. المسلسل كان ضد الارهاب وقصه وبتاع وقلب الدنيا. كنت وقتها بتعمل حاجات هادفه جدا. كان كل سنه بتعمل مسلسلين 3 ديني، حتى لو مسلسل واحد ديني بيتكلم عن حد من الصحابه، بيتكلم عن حد من العلماء. حسام بيعمل مسلسل ديني كان عامل اكيد كان عامل يوليوس قيصر يا باشا. انا لا عملت سيف الدين قطز في مسلسل اسمه على باب مصر اهو. مملوك برضه. لا هاي مملوك يلا يعني ده مملوك فعلا مملوك. بس عملنا شغل الحمد لله كويس جدا. اما عملت دور الملك فاروق في ملكه في المنفى ده خدت فيه جوائز كتير قوي والناس اتكلمت عنه كويس قوي. وابتدت عمرو عبد العزيز اتكلم عنه كويس قوي والله. يا عمرو عبد العزيز الملكه في المنفى كان مع مين يا حسام؟ بالظبط.